بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا الفيديو حنتطرق إلى the functions les fonctions de SolidWorks. les fonctions اللي هما الأدوات المستعملة باه نستخرجوا القطعة الميكانيكية en 3D. tout ce qui est esquisse c'est 2D, tout ce qui est fonction c'est 3D. راح نشوفوا les différentes opérations على les fonctions. Pour cela, je vais vous proposer une pièce. راح نختار لكم une pièce mécanique qui est très simple. وهاد لا بيس راح نتعلم منها حوايج بزاف. هاد لا بيس اللي هي كالتالي سي اون بيس ميكانيك عندها لي ديفيرونت كود. هاد لا بيس راح نتعلموا منها اختيار لا فاس الاولى راح نبداو نرسموا بها اولا. ثانيا لي كوتاسيون كيفاه نديروا لي كوتاسيون. ثالثا كيفاه نستعملوا لي فونكسيون الاسهل والاحسن والافضل. وكيف نستعملوا سي ديفيرونت فونكسيون. علاه؟ لانه من بعد التقييم تاع لا بيس هذه يكون عن طريق عدد لي فونكسيون اللي يستعملوه. كاين باغ اكزومبل اون بيس كيما هذه اللي رسموها في 4 فونكسيون، كاين اللي في 3 فونكسيون، كاين اللي في 6 فونكسيون. يستعمل 6 فونكسيون باش تحصل لا بيس. معناتها على قد ما يكون عدد لي فونكسيون لي زيسكيس اقل، على قد ما تكون لا بيس احسن وافضل وتدل على ذكاء وحسن استعمال لي زوتي تاع le dessin sur le logiciel SolidWorks. ايضا التقييم لا بيس هذه يكون على سرعه التصميم، يعني اللي يديرها في 5 دقائق، كاين في 10 دقائق، كاين في 12 ساعه، كاين اللي ما يوصلهاش اصلا. ثالثا التقييم ايضا يكون بطريقه في اخر الفيديو ان شاء الله نعرضها لكم، اللي هي سي لاتريبيوشن دو ماتيريو على لا بيس، يعني كيفاه نمدوا القطعه الميكانيكيه نعطيو لها ماتيريو معدن معين، وهذا المعدن عنده خصائص ميكانيكيه بحيث على حسب لا دونسيتي تاعو فوليوميك، الكثافه الحجميه تاعو. احيانا SolidWorks il va calculer automatiquement الوزن تاع لا بيس. معناتها اذا كان عاد زايده حاجه ناقصه حاجه اوتوماتيكمون الوزن راح يختلف عن الوزن الاصلي لا بيس. وهذه طريقه التقييم على قد ما يقرب الانسان من لو بوين هذا عاد ما تكون العلامه تاعو اكمل. دركا في هاد لا بيس طريقه اختيار لا فاس احنا نرسمو فيها كاين بليزيور فاس. عندنا فاس دو لو بلان دو فاس، بلان دو دروات، بلان دو دوسو. دوك حنا راح نخيروش من فاس راح نستعملوها. غالبيه لي كونسيبتور راح يختاروا لي فاس بطريقه بديهيه لانهم عندهم خبره في لي بياس. كي تكون بياس سامبل هذه ما كانش اشكال، ولكن كي تكون لا بياس ان بو بلي كومبلكس راح يختارها بطريقه وين يكون عنده ايماجيناسيون وطريقه الرسم خاصه به. في الحاله المبتدئين مثال حتى في طريقه الرسم الصناعي nous exige يعطيونا مثال يقول لك ها لو بلان دو فاس اف سي لو بلان دو فاس. تما هذا البلان دو فاس راح تخدم به. وشنو تتخير منين تبدا ترسم؟ اسكو ترسم بلان دو فاس احسن وافضل واسهل، ولا تبدا البلان هذا دو دروات ولا بلان دو دوسي. في الحاله هذه على حسب ما نشوفوا حنا راح نشوفوا باللي هاد لا فاس هذه اللي عندنا شوفوا الاسكيس تاعها زيما هي عباره عن هذه هي الاسكيس تاعها. هاد الاسكيس هذه عندها لي كوتاسيون نرسمو بطريقه بسيطه ونعطيو لها اون فونكسيون اي بوساج اكسترودي لهنا كامل. هنا اون بيس كامله. حنتحصلوا على لا بيس هذه. اصلا كي نديرو هاد لا بيس ديجا عندنا لا ماجوريتي دو لا فورم. واش يبقاو لنا؟ يبقاو لنا دو فورم اللي هي اونليفمون لا ماتيير. نحيو لا ماتيير هذه اللي هنا نحيوها، ولا ماتيير هذه اللي تنزيد نحيوها هذه الاولى. والثانيه نبقاو نزيدو هاد لا نيرفيور هذه عيطوها اون نيرفيور هذه نزيدو لا فورم هذه هنا وحده، والثانيه في الجهه المقابله اللي ما تماش هي سي بيس سيمتريك عندها نفس الجهات اليمين واليسار. في الحاله دي عندنا 3 فونكسيون 3 زيسكيس. الرسمه الاولى هذه، الثانيه هي هذه نحيو لا ماتير فونكسيون، والثالثه لي نيرفور. كاين دو ميثود باش نرسمو هادو.
soit نرسمو دي نيرفور سي اون اوبسيون في سوليدوركس، سوا نديرو اون فا ديسيني لو تريونغل هذا ونعطيو لا فورم، نعطي ليكسترودي، نعطيه العرض نتاعو هذا. معناتها حنا نقدروا نرسموها في 3 فونكسيون كي ما نستعملوش النيرفور لوبسيون نيرفور، كي نستعمل النيرفور تعطينا 4 فونكسيون ونشوف تكون on va voir la différence, est-ce que la matière elle va changer, si on va changer les options ou pas. D'accord. نرجع للسوليدوركس الآن. On va commencer par nouvelle pièce, nouveau pièce. On va choisir le plan de face, on va choisir le plan de face. Okay. Pour le cas, on va utiliser les lignes pour dessiner la forme. On va dessiner la forme, la ligne, ligne par ligne. كاينه نصيحة نصحها pour un débutant. النصيحة انه كل ما دير اون لين تمدو لا كود تاعها، كل ما دير اون لين تهز وتعطي لا كود تاعها هي كيما هادي 40. اوكي هنا 40 ومن بعد نروح نديرو نهزو لا لين. كاينه اون اوبسيون دو لين اللي ما شفناهاش من قبل مي راح نشوفوها اليوم، اللي هي كومون ديسيني ان ارك ولا سيركل ابارتير دون لين. فيه لوبسيون هادي كاين لا لين كي نكليكيو نديرو نحبسو في لو بوين هذا، كي نجيو نرسمو اون لين نمشيو فيها اون اوبسيون كي تعاود تخرج كيما هكا، تعاود تولي لو بوين بلا ما تكليكي والو، تحولت اوتوماتيكمون. هاو نشوفو الكورسور تحت لو كريون ولات هاي ولات هنا، ومن بعد يعاود يولي اون لين. كي نعاودو نخرجو نعاودو نوليو اوتوماتيكمون تولي ان سيركل، ولا نخرجو نعاودو نوليو. سا ديبون الاتجاه اللي راح، كي رحنا من فوق يعطينا لارك في اتجاه هنا، كي رحنا من تحت يعطينا لارك في اتجاه اللي من تحت. داكوغ كملوا. عندنا على نستعملو هادي اوليو لي نديرو ان سيركل هنايا، ان سيركل ومن بعد ندير اون لين الجهه اللي من هي، ومن بعد نروح نقص هذه الجهه اللي منا. داكوغ تسهلي العمليه، نرسم مباشره بلا لين، كليكي جو كليك نخرج نعاود نولي عاد تعطيني الارك. ندير لا لين تاعي هادي لو سيركل هذا عندك ان ديامتر في سي لو ديامتر، معناتها سي با لو ريون سي لو ديامتر. الديامتر سي 80. معناتها سوا نهزو منا عطاني لو ريون ار، سي لو ار نعطيه سوا 40 اوكي، سوا نروحو ديريكتومون من البوان هذا للبوان هذا ونديرو 80. اوكي. الملاحظه اللي قلت لكم علاه نديرو نرسمو كل حاجه نعطيو لها القيمه تاع نتاعها اولا، ثم نكمل لي لين الاخرين باه ما نقعش في المشكل هذا انه داخل لي لين في بعض. نعاود نردو من هنا نعاود نعطيه 40 80. نشوفو دركا قداش تطلع منا، قداش تطلع منا. هاو الارتفاع هذاك، الارتفاع هذا ها نلقاو سي 28، هو الارتفاع في الجانب سي 28 منا و 28 منا في الجهة اللي منا. الفانتويت في الجهة الجهتين. ومن بعد ندخل بالقيمة هذه من هنا، القيمة هذه ندخل بالقيمة هذه 24، القيمة هذه 24. نرجع القيمة هذه يطلع بالقيمة هذه. القيمة هذه عندنا فيها من هذه المنطقة هذه، من المكان هذا اللي هو ها 60، من هذه المنطقة هذه حتى لهنا فيها 60، ومن المنطقة هذه حتى لهنا فيها
110 معناتها يبقى لنا 82 من هنا لهنا، معناتها عندي 82 تنجمع لأنو المسافة هذه 28 وهذه 16 وهذه 110 نستخلص بلوتو 60 110 و 28 راح نستخلص المسافة سي 110 موان 28 تعطينا 82. راح نطلع بقيمة 82 هنا، قيمة 82 هنا. 82 ونكون نقيس المسافة من هنا لهنا نلقاها 110 ونعاود نكليكي هنا باش يقول لي لاكوت ديجا كوتي بهاد المسافة، بهاد لاكوت سي با لابان تعاود دير تداخل في الأبعاد. ومعنا المسافة هذه فيها 112 هذه 40 تبقى لي 36 منا، هاد المسافة هذه سي 112 وفي النص عندي 40 معناتها تبقى لي المسافة اللي نستخلصها وحدي 36 36 36 et 36. بقى المسافة هذه سي 28 اللي نهبطو بها منا، المسافة هذه نهبطو بها، هاد المسافة هذه هاي سي 28 طيح هاكو طيحنا، معناتها الإنسان يقرا في عدة اتجاهات. هذه سي 28 هذه سي 28 عاد يدخل بالمسافة هذه ويهبط لهنا ويروح 80 يروح هنا يهبط هنا هنا المسافة هذه من هنا سي 16 والمسافة هذه من هنا سي 16 المسافة هذه سي 80 elle est déjà côté pas là. تبقى المسافة هذه سي 32 سي 32 وهذه المسافة سي 32 نلقاها بلي كيف بعضها استنتجها وحدو. il m'a proposé que un avertissement بلي les côtes sont déjà cotées. هنا ولات عندي القطعة تاع الواجهة مرسومة بهذا القيم، بهذا القيم اللي هنا بالطبع اون بياس كي نمدوها راح يكون فيها توت لي كوت، وبيان سور يبقاو كيلكو كوت لازم الانسان يستنتجهم وحده عن طريق لا سوستراكسيون برك ولا لاديسيون ولا لا ديفيزيون. ميم تحلصت لي بياس هادو سي لي كوت كاين في لا بروبريتي دو دوكيومون نقدروا نعاودو ننظموا هاد لي كوت نصغروا فيهم ولا نديرو دي تري بلو فان بدو لا كوتاسيون لافيشاج دو لا كوتاسيون في لي بارامتر فيديو اخر ان شاء الله نديرو لي ديتاي هذا. كي نخلصوا من ليسكيس تحصلنا عليها نلاحظوا بلي راهي ملاحظه من بعد نعاود ناكد لكم عليها في فيديو واحد اخر اسونسيال. هنا باه تعلموا برك لو ديسان مع الاول هنا مكتوبه توتالمون كونترانت لهنا في الاسفل الشاشه هنا منين حاط انا لو كورسور تاعي اللي اسمو ابل توتالمون كونترانت. توتالمون كونترانت معناتها راهي نوار لا بياس الي نوار توتالمون كونترانت لهنا. مع الاول كي نرسمو اون اسكيس هكا كي تكون هكا وحدها تكون بلو تبدلت الي سو كونترانت، ها الي سو كونترانت لي سيس كامل سو كونترانت. كي نحي هذا تبقى لي غير سو كي نوار تولي توتالمون كونترانت. واش معناتها توتالمون كونترانت؟ معناتها درك انا ما نقدرش نموديفيه، ما نقدر لا نجبد لا هادي انا نعاود نجبد قاعد نسوبريمي باردون ما نقدرش جو بو با اونليفي ني سيت بياس
je peux pas les bouger. Elle est noire, elle est vraiment fixe. Elle est fixée. Plutôt les esquisses sont fixées, je ne peux pas les bouger. Par contre, si j'ai un dessin qui est en bleu, je peux le bouger, soit dans ce sens, dans ce sens. Il n'est pas totalement contrainte, il est sous contrainte. معناتها ما كانش جهد حاكمه. même نعطيه لا كوت هذه، même نعطيه une كوت ونعطيه هذه une كوت، نمد لهذه une كوت، يبقى ديما يتحرك في لو سونس هذا لو سونس هذا. بيان سور جي فيكسي الله برك لي سيغمون تاعهم، وجي فيكسي لو ديامتر، مي جي با فيكسي لو موفمون تاعها. معناتها لازمني ديما تكون عندي ان اتاشمون للروبير. باغ اكزومبل سي جو في لاتاشي هذا بارابور او روبير، باغ اكزومبل هذا نعطيه اون كوت هذه اوكي ديجا ولات نوار، هادو لي دو ولاو نوار، بقاو هادو اون بلو. واش معناتها اون بلو؟ معناتها مازال يتحرك في الاتجاه هذا لانه فيكسيتو في الاتجاه هذا بلا كوت هذه. ها باغ اكزومبل نعطيه 150 مازال سو كونترانت، نزيد نعاود نفيكسيه في الاتجاه هذا ما بين هذا وبين الروبير، في الاتجاه هذا في الطول ولا اوكي ولات نوار. مي هادي بقات بلو، لازم توت لي سكيس تولي اون توتالمون كون مازال سو كونترانت. انا سي جو في فيكسي دركا نهز لو بوين هذا، je clique sur le point هذا avec contrôle sur le point هذا. Si par exemple je vais dire que sont fixes, par exemple je vais pas les fixer, alors je vais pas les fixer, mais si je sur le point et le point je vais les fusionner. par exemple هاولاد le cercle هنا اوكي ولات نوار. نقراو تحت توتالمون كونتر، معناتها اون اسكيس لازم تكون فريمون توتالمون كونترانت باه ما نقدروش نحركوها باه تكون فريمون فيكس. على هذا الشيء صرا لانه من بعد مع الخبره ان شاء الله اللي كان واحد راح في الدومين تاع لا كونسيبسيون افونسا، من بعد اللي يعرف من بعد كيحب يموديفي اون بياس دون ان اسامبلاج ولا اون بياس كومبلكس، يعاود يدخل يموديفي اون كوت كي تكون مع الاول دارها مع الاول ولا في النص، لكن ما تكونش توتالمون كونترانت ولا ما يعرفش يدير دي ريلاسيون بيناتهم، راح يفسد له تو لاسامبلاج، توت لا بياس راح تفسد له. عليها سي تري امبورطون هذا لو بو هذا. فونكسيون ماترون بور افوار اون فورم، نروحو اون فورم اكسترودي باز بوساج اكسترودي، معناتها نخرجوا لا فورم 3 دي اون كليكون على لا بيس. وملاحظه لازم ليسكيس تكون مقفوله مغلوقه، وما تكونش مغلوقه ليسكيس، تكون مثال اون اسكيس مش مغلوقه، تكونش مغلوقه ولا باغ اكزومبل مش مغلوقه. كي نقولوا بوساج اكسترودي راح يلقى اشكال، معناتها كيما هنا ما لقاش اسكو ندير هادي ولا هادي. نقولوا توت لي سكيس اوكي، يقول لي بلي لي سكيس ا دي كونتور ا لا فوا اوفير اي فيرمي. تما كاين الى ديتيكتي هادي لي فيرمي هادو وديتيكتا لي اوفير. esquisse, on va supprimer هادو، on va forme fonction extruder directement ونعطيو قداه نديرها ليكستروجيون. نروح نشوفو المسألة قداه ليكستروجيون تاعو المسافة هادي. هاي بقداه اكسترودي سي ب 64 تما رايحة في الاتجاه هذا ب 64. درنا لا بياس هادي لا فورم هادي الأولى، لا فورم هادي اللي داخل درناها عطينا فورم اكسترودي 64. روحوا لي بورن 64 لا ديمونسيون تاعها 64 وعندنا صافي في الاتجاه هذاك في الاتجاه هذا. حنا ما يهمناش الاتجاه هذاك ولا الاتجاه هذا لانه مع سي لا بروميير بياس نديرو فيها واش نحبو. مي بار كونطر كاين دوطرو اوبسيون اللي هي جوسكو سومي جوسكا لا سيرفاس ترونسلاتي بارابور ا لا سيرفاس jusqu'au corps et plan milieu. Mais je vais vous expliquer dans les autres pièces اللي جايين ان شاء الله راح نطرقوا لهم الكل. في الحاله اليوم نقدروا نطرقوا على لي بورن jusqu'au borne ولا plan milieu. Je vais utiliser انا jusqu'au borne ومن بعد نرجع للبلان milieu.
il est très important le plan milieu, c'est 64. الأحسن كي تكون بياس كيما هذه الأحسن نديرو بلون ميليو. اش معناتها بلون ميليو؟ هذه لي بورن اوكي تعطيك في اتجاه معين. بار كونتر لو بلون تاعي يبقى في جهة واحدة، في جهة إلا كان هذه البوساج اكسترودي درتو في الاتجاه اللي من هيه عكس الاتجاه تاعو، لو بلون حيجيني، لو بلون تاعي يجيني في الوجه هذه. بار كونتر كي ندير بلون ميليو راح لو بلون واش يجيني في النص. معناتها قسمت 64 هذه ايفاليوي، نهزو المتر ميجور ليسو تبقى لنا 64 بلوتو extrudé plan milieu 64. Pardon, je fais une erreur, c'est 64. ok معناتها قسمنا هذا فيه 64 قسمنا لو بلون يقعد في النص، وحنا نحتاجو البلون يقعد في النص. عليها لا فيو دان كونسيبتور لازم يكون عنده نظر بعيد للشيء اللي جاي من لا بيس كي يشوفها، اللي يعرف كال اوبسيون راح يستعمل. في الحاله هذه حنستعملو ساعه هذه او بورن 64 ومن بعد نرجعو نعاودو نموديفيوها باه نقول لكم بلي اون بو موديفي. نفرضوا انا اخطات في ليسكيز، معناتها جيت نقيس لهنا غلطت مثال هذه ميس 36 مثال 37. واش نروح ندير؟ نعاود ندخل لاربر دي تاش ولا لاربر دي فونكسيون هذه، جو كليك على ليسكيس اللي فيها، هاي ليسكيس لهنا. معناتها هاد لا فونكسيون لا بيس فيها اي ليسكيس اي لا فونكسيون. je peux modifier et l'esquisse et je peux modifier la fonction. Si je veux modifier le bossage et extruder la forme 3D, je clique sur éditer. Alors éditer, fonction, et je modifie ce que je veux. Par contre, je ne peux pas modifier l'esquisse, éditer esquisse. On a directement le bossage, éditer l'esquisse, ou là, je clique sur la flèche et éditer l'esquisse. Je modifie ce que je veux. Par exemple, si j'ai fait une erreur, une faute, ou j'ai oublié une cote, je peux la coter à nouveau. D'accord? Et je sors. Maintenant, j'ai la pièce. Qu'est-ce qui nous manque? La pièce a dit deux autres formes. Un l'enlèvement de la matière, فيه 28 هاد الدائرة هذه فيه 28 تبدا من لاريت هذه معناتها نصف دائرة منها نصف دائرة منها بقينا لا نيرفيور. نروح نشوفو لونليفمون دا ماتيير. على بالنا في SolidWorks on peut dessiner sur un plan et on peut dessiner aussi sur une face. On clique sur la face هذه ونديرو esquisse. C'est pas éditer esquisse, c'est esquisse. Si je clique sur éditer esquisse, هتعطيني éditer l'esquisse اللي من لاباس صح خرجنا لا فورم هذيك. Non, je vais cliquer sur la face اللي حابها et نقول esquisse et je dessine ce que je veux. خلص منا نخرج حاب نديسين لا فاس هذه، je clique على لا فاس هذه esquisse et je dessine une autre esquisse mais حتكون في الوجه هذه. حاب نرسم في الجهة هذه جو كليك هنا اسكيس، سي با ايديتي اسكيس سي اسكيس. نعاود بزاف نكرر هاد الالفاظ لانه مع الخبرة مع الطلبة ولا مع المبتدئين ديما يغلطوا في الحوايج هادو. نكرر باه ما يقعش خطأ ويكون الانتباه ان شاء الله، حتى الواحد كيجي يرسم ان شاء الله ينتبه للحوايج هادو. التكرار يفيد الانتباه. نعاودو جو كليك لا فاس هادي ولا هادي سي سو لو ميم بلون. المهم كي يكون نرسم هنا نرسم فوق ونرسم هنا نرسم تحت، في الجهه هادي نرسم في لو بلون. شاك بلون اي ابار. جو كليك لهنا اسكيس ومن بعد نروح ليسكيس هادي جو كليك بلا دروات ايسي ونكتب على جو كليك سور نورمال ا تجي في الواجهه تاعي اي جو شوازي لو سيركل او ميليو. سوليدوركس فيه une option انه كي نعدي على اون اريت ولا un segment من une pièce qui نعدي يعطيني directement le milieu تاعو avec des points. c'est le point au milieu. مثال السيغمون هذا نعدي يعطيني البوان تاعو au milieu، هذا au milieu يسهل لي العملية avec des traits plutôt des lignes ou des traits discontinus. c'est des traits discontinus. des traits discontinus. mais d'accord في le milieu هذا je vais dessiner هنا un cercle. Au milieu هذا un cercle de dimension
كيما قريناها اللي هي 28 28 عنده un diamètre, c'est pas le rayon, c'est le diamètre de 28. C'est 28. Ok. وهذا c'est 28. Ok. C'est totalement contraint. Totalement contraint. معناتها ça fait partie de cette pièce qui est déjà totalement contrainte. D'accord. خلصوا نروح نديرو fonction enlèvement de la matière. دركا راح نحيو la matière. On va enlever. لهنا c'est extrudé. تعطينا une matière. Ok. كون نغلط مثال غلط في la fonction. Je clique sur la fonction. Je supprime la fonction effacer. Oui. Mais l'esquisse c'est pas. D'accord. Je clique sur l'esquisse. Soit je dis éditer esquisse et je clique sur fonction enlèvement de la matière. Sinon, نخرج من l'esquisse. Je clique sur enlèvement de la matière et je choisis l'esquisse. Soit on clique عليها منا في نص le dessin هكا. Soit je choisis enlèvement de matière, la fonction, ou là l'arbre SolidWorks nous permet de choisir منا soit منا ولا منا l'esquisse. هذه l'esquisse منا ولا l'esquisse هذه c'est la même chose. De les choisir. تخيلوا نعاودوا enlèvement de la matière. Je choisis l'esquisse هذه الأخرى يعني esquisse. voilà automatiquement تعرف عنده نفس les paramètres تاع à travers tout plan milieu jusqu'au borne. هنا وكاينه l'option c'est jusqu'au borne. حنا على بالي هذه فيها à peu près قد فيها 20 je crois c'est 28 فيها 28 soit نقول له les bornes ينحي لي 28 ولا اوكي نحيهم لي ولا نقول له éditer fonction كي ما نكونش نعرف لي بورن à peu près وين ما كاين نقلقوا هنا نحسب نقولوا jusqu'à la surface هذه jusqu'à la surface. Je choisis la surface هذه حتى la surface هذه حبسها اوكي الحين غادي خلصنا الدوزيام فونكسيون بقى لي نيرفور. هنا لاحظوا بلي درنا دو فونكسيون الاولى هذه والثانيه هذه بقى لي نيرفور. النيرفور عندنا دو اوبسيون فيهم سوا كاين نيرفور لهنا جو شوازي نيرفور اي جو ديسين لهنا les nervures, soit je dessine directement les triangles ونعطيهم la forme la forme هذا التريانجل هذا je dessine la forme du triangle هذا le triangle هذا je le dessine ونعطيه l'extrusion تاعو. واش دركا الاشكال كيف نحط لو تريانجل هنا في النص. هذه كاينه دو اوبسيون اللي قلت لكم قبيل باللي هنا في لو بلون تاعي هذا ما خيرتوش او ميليو. كون جا او ميليو نرسم عليه ديريكتومون مي بالدم درتها pour vous montrer une option اللي هي c'est l'insertion d'un plan un nouveau plan. معناتها في لي فونكسيون لهنا نروحوا ونلقى فونكسيون تروح تلقى géométrie de référence on clique sur la flèche. On a beaucoup d'insertion de géométrie. On a le plan, axe, système de coordonnées, un point, centre de masse. C'est aussi très important les courbes, les trajectoires, mais géométrie de référence. Nous les références. Par exemple, je prends plan, je clique sur plan. Là, SolidWorks me propose plusieurs paramètres ou références à choisir. On a dire un plan qui est dans le nus. ويجي parallèle la face هذه. soit je choisis la face هذه ok il me propose le plan هذا. نعاودو نخرجو fonction géométrie de référence plan je choisis la face هذه ولا la face هذه. نعاود je supprime la face هذه. نروح la face هذه je clique sur la droite et je la supprime. d'accord c'est facile à maîtriser. ما حاب ندير ان بلون يجي باراليل لهادي نرسم عليه منه جو سوبريم. حاب ندير ان بلون يكون باراليل لهادي جو سوبريم.
حاب ندير ان بلون يكون باراليل لو بلون هذا لو بلون هذا، جو كليك. سي لا ميم شوز، وين تلقى ان بلون اون فاس تقدر دير واش تحب. لو بلون هذا واش كيس كي فا مي بروبوزي، عندنا قدام بلون نحتاج 1 2 3 4 لهنا في لا بارتي هذه 5 بلون. جانفيرس لا ديريكسيون ديكالاج هنا من على اليمين واليسار، والمسافه ما بين ان بلون بلون نخيرها جو لا شوزي كيما نحب، معناتها اونتر هاد لا فاس هادي ولا لو بلون هذا وهذا سي 122 122 122. داكور. انا je n'ai besoin qu'un seul plan اللي هو ان سول بلون واحد يجي في الاتجاه اللي من هي انفيرسي انفيرسي ان سول بلون بلوتو ان سول بلون يجي في الاتجاه اللي من هي تكون لا ديستونس تاعو او ميليو تاع 64. معناتها سوليدورك في لوبسيون تاع نكتب 64 ديفيزي بار 2 بلا ما نحسب، ما تعبش روحك يجيك في النص تكتب. ميم تقدر دير حتى معادلات 2 fois 5 divisé par 6, voilà, يحسبها لك c'est comme une calculatrice. 64 divisé par 2, ok. يجيبوا لك في النص جديد نقولوا ok. Comment créer un plan. تعلمنا في هذه c'est une occasion. نعاود je supprime le plan. نعاود une autre fois. Fonction, géométrie, plan, je choisis لا فاس هذه نعكس الاتجاه تاعها انفيرسي لو ديكالاج ونمد لا كوت اللي نحبها انايا نحوس عليها قدام بلون واحد ولا زوج، نحتاج واحد. كاينه اون اوبسيون اللي حاب بزاف اللي هي جو سوبريم هذا جو شوازي لا فاس هذه وهذه اوتوماتيكمون يعطيني لو بلون ميليو ديريكتومون اونتر دو فاس يعطيني بلون. مثال سي جو شوازي جيومتري هذه جو شوازي هاد لا فاس يعطيني لو بلون ميليو. سي تري فاسيل ا يوتيليزي. جو شوازي هذه جيومتري بلون هذه اي جو شوازي البلون او ميليو. داكور. ومن بعد لو بلون هذا جو في ديسيني sur le plan là, je vais dessiner, je clique sur le plan, je peux le cacher, c'est une option là, je peux le cacher, je peux le montrer avec l'œil, je vais le cacher et je vais dessiner, je vais cliquer ici et esquisse, dessiner une esquisse. L'esquisse هذه اللي قلنا نرسموها c'est le triangle هذا c'est من لهنا لهنا سي تريونغل. الظاهر انا قاعد نرسم في الواجهه مي ريالمون او في النص وين كاين لو بلون، انا قاعد نرسم مع لو بلون ها وين درت لو بلون ونزيد نعاود نرسم دوزيام منا تريونغل منا تريونغل اي فونكسيون مادام في النص هكا راح ندير ديريكسيون هذه ولا ديريكسيون هذه ولا نقول ديريكسيون هذه ودوزيام ديريكسيون هذه منا فيها قداه فيه 14 تسمى السمك نتاع لا نيرفيور هذه فيها 14 معناتها 7 في الجهه هذه سي اون اوكازيون نتعلموا هذه لي دو ديريكسيون 7 منا و7 منا اوكي. بصح لوبسيون هذه ننصحكم بها استعملوها كي تكون عندكم المسافات مختلفة منا مثال 7 ومنا 8 إيسونسيال تكون المسافة مش تكون القطعة هذه نرسموها ما تكونش متناظرة. كي تكون متناظرة الأحسن ديريكتومون نحطو بلون ميليو ونكتبو 14 ديريكتومون 14 وحده اوتوماتيكمون يديرهم. الأحسن تستعملوا ديريكسيون 1 ديريكسيون 2 بحيث ما يكون المسافات ماهيش متساوية. كي تكون هكا متناظرة حط مباشرة بلون او ميليو اوكي. وبهذه الطريقة تحصلنا لا بيس هذه افيك قدام فونكسيون عندنا وحدة زوج ثلاثة سي اون فونكسيون نعتبروها لو بلون هذا بيسكو جي انسيري لو بلون وهذه الرابعة. الوغ كنت قادر نستغنى على لو بلون هذا بطريقة بسيطة اللي هي جو في سوبريمي هذه سوبريمي ليسكيس سوبريمي لو بلون. نعاودو كون رحت الاولى في الاول درت ايديتي فونكسيون درتها من الاول او بلون ميليو اوكي. تجي في النص
ومن بعد انا جو ديسيني بيان سور كلشي راح يتبع بعضاه، باش انا رسمت في النص معناتها كي تديكالا يتبع النص، وهذه هي طريقه التصميم تكون مليحه كي تتبع لي ريبير. نعاودو دركا لو بلون هذا اللي تاعنا ولا في النص، ما نحتاجش اني نعاود ندير جو كري ان نوفو بلون، ما كان لا نعاود نخدم ان نوفو بلون، مي ديريكتومون اسكيس اي جو ديسين je dessine directement la pièce هذه. Fonction plan milieu 14. في الحالة هذه حصلت على البيس تاعي بريكود تاعها 3 فونكسيون. دوك نشوفو لوبسيون تاع لي نيرفيور. لهنا في الحالة هذه on va voir l'option des nervures. Je vais enregistrer cette pièce ونسميها وين نحطها في الريبيرطوار اللي نحبو انا، باغ بيس 4 ولا بيس دي سي بيس دي سي 1. اوكي عندي اون بيس اللي رسمتها انا بلي نيرفيور، ديجا رسمتها بلي نيرفيور لهنا لا بيس les nervures, boss, nervures. Je vais voir d'abord les nervures, comment dessiner les nervures. Les nervures, déjà les nervures. On va l'évaluation. Je vais supprimer la nervure 1 et nervure 2, bien sûr, pour les esquisses. Les nervures, c'est une option sur le c'est aucun fait en mécanique. L'affichage c'est en perspective. Je te banne là, mais c'est de perspective les là. Je ne dirai pas la nervure. Je choisis nervure premièrement. Nervure. Il me propose de dessiner la ligne de la nervure. Maintenant, je dois choisir d'abord le plan sur lequel je vais dessiner. Automatiquement, je vais choisir le plan de face au milieu. Plan de face, j'ai choisi le plan de face à Tani ben نرسم l'esquisse et je dessine la ligne اللي تجي في النص من هنا لهنا. داكور هاي في النص لا لين. كي نخرج من الاسكيس تاعي عطاني لا نيرفيور عطاني الاتجاه سواء في الاتجاه في الجهه هذه ولا راح يكون موجه للبيس هذه الاولى. الثانيه يعطيني اسكو في نص جهه من اليمنى والنص الجهه اليسرى ولا او ميليو يجي في النص، ويعطيني هنا قداه العرض نتاعو 10 20 40. انا العرض تاعو سي 14. اوكي اوتوماتيكمون نيرفيور. داكور نعاودو جو سوبريم نيرفيور. نعاودو ليطاب دو لا نيرفيور هذه. نيرفيور جو شوازي نيرفيور. Il m'a dit de choisir le plan sur lequel je vais dessiner une arête. Et après, sur le plan, voilà, le plan, نحط l'esquisse هذه normal A. Je dessine la ligne de la nervure. Je sors de l'esquisse. Il me propose les fonctionnalités, les paramètres. Ok, nervure. Deuxième chose, deuxième nervure. Je choisis le plan sur lequel je vais dessiner la nervure. هنا basculer vers معناتها نعكس الاتجاه. toujours في les fonctions on a toujours la fonction utilisée, des fonctions تاع الاتجاه المعاكس. اوكي وهكا تحصلنا على la pièce هذه. Je vais l'enregistrer. Je vais faire une comparaison entre les deux pièces. Comment évaluer? On va voir. Maintenant, عندنا هنا 4 fonctions. في la pièce تاعنا هذه عندنا deux fonctions. Plutôt 3 fonctions. On a 3 fonctions وهنا عندنا 4 fonctions. Est-ce qu'il y a une différence في la conception? Non, il n'y a pas une différence. Donc نشوف est-ce que le poids يتبدل ولا ما يتبدلش le poids. On va voir comment attribuer le matériau à cette pièce.
l'attribution du matériau هي l'option هنا c'est toujours l'arbre هنا éditer matériau éditer enlever le matériau éditer هنا matériau clique sur la droite éditer le matériau أنا في SolidWorks عنده une librairie de matériaux les matériaux جماعة اللي قراو ميكانيك ولا ميتالورجي ولا يعرفوا الخصائص الميكانيكيه ولا قراو عندهم من باز في لي ماتيريو على بال الماتيريو عنده خصائص ميكانيكيه خصائص كهربائيه خصائص الكترونيه عنده عده خصائص فيزيائيه عنده خصائص كل ماتيريو مثال لو بروميي ماتيريو هنا في سوليد ووركس عنده الماتيريال تاعو وعنده كاين دوطر ماتيريال دين سي لا نورم الموند سوليد ووركس دين ماتيريالز وسوليد ووركس ماتيريالز هنا سوليد ووركس تاع سوليد ووركس ولا هنا تاع لا نورم دين باغ اكزومبل دين الياج d'aluminium on choisit هذا on clique sur le premier matériau et on clique si on choisit ce matériau c'est une norme de matériau alliage d'aluminium appliqué fermé ها خرجنا لهنا le nom تاع le matériau si je veux éditer je veux changer le matériau je clique sur la droite éditer matériau je vais choisir par exemple autre matériau acier non allié par exemple l'acier tôle d'acier au carbone appliqué fermé même la couleur تتبدل تاع la pièce je choisis éditer le bois par exemple je choisis du bois le balsa appliqué fermé how le bois si je choisis du caoutchouc silicium fibre de carbone autres non métaux c'est les non métaux par exemple l'air ou le verre appliqué fermé ها le verre الزجاج si دركا واش معناتها الخصائص ميكانيكيه ايديتي نروحو نخيرو لو بروميي toujours je choisis toujours le premier matériau تاع دين ماتيريالز alliage d'aluminium الاول جو كليك ابليكي هنا الخصائص اللي موجود d'élasticité coefficient de Poisson module de cisaillement masse volumique c'est la masse volumique c'est pas la densité volumique c'est la masse volumique على حسب la masse volumique c'est 2700 kg par mètre cube على حسب هاد la masse SolidWorks عنده le calcul تاع le volume هذا عنده le volume عنده la masse volumique il va extraire directement le poids تاعنا en grammes en kilogrammes appliqué fermé باه نعرف نقدر لو بوا تاعو نروح لهنا ايفالوي كاينه فونكسيون اسكيس ايفالوي اللي ما يلقاهش ايفالوي واش يدير يروح يكليكي اون كليك هنا سور مش لداخل هنا مي هنا كي نكليكيو هنا تعطينا لي زوبسيون اللي نحتاجوهم باغ اكزومبل جو شيرش سورفاس جو كليك سورفاس خرجت ليها سورفاس حاب نحيها جو كليك لهنا في لي بار هادو سورفاس جو كليك هنا طول تروح لنا لا طول جو كليك هنا تروح لنا اسكيس نعاودو نجيبو الاسكيس نروحو ايفالوي لهنا اللي ما يلقاهاش ايفالوي ما يلقاهاش لهنا يكليكي لهنا يكليك على ايفالوي تخرج له ايفالوي التقييم كنت كليكي هنا الفوق تعطيك حاجه اخرى لازم سور لي بوند هادو ايفالوي propriété de masse on clique sur propriété de masse هاي لا ماس تاعنا la densité c'est voilà هاي لا ماس تاعنا c'est 1318,78 غرام معناتها كيلو 300 وحاجه لا بريسيزيون هذه نتحاسبوا عليها الا كان دي فوا اللي نعطيو له بياس يرسمها تخرج له 1316 1315 يقرب شويه ساعات 1318,60 ساعات 1319 علاه كي تكون لا بيس ان بو كومبليكي يروحوا له في لي زالات لي كونجي لي شونفرات يروحوا له بهاد لي كورت مي هكا c'est une pièce très simple c'est 1318,78 grammes هذه la pièce انا رسمناها avec trois fonctions marques on va garder هاد la valeur 1318,78 ونروح نشوفوا اللي درناها بلي نيرفور avec quatre fonctions je clique لهنا نروح propriété de masse قد نلقى 1318,78 يعني ما تغيرتش لا مسحه يعني نقدر نرسموه هكا ونقدر نرسموه هكا بصح الرسمه هذه avec les quatre fonctions avec les nervures
c'est plus professionnel يعني هذه هي c'est plus professionnel c'est qu'on a utilisé les nervures وهذه c'est une option في الميكانيك. هادو الوجهتين نقدروا نقارنوا بها. اذا كان عطيتك اون بيس ترسمها تعاود تتاكد اسكو خرج لك 1318.78 بهاد لي كوط معناتها كي نجحت في لابيس، يعني عندك العلامه كامله. اذا كان خرجت اقل تنقص العلامه، واذا كان عندك لي فونكسيون هادو درت لي 6 ولا 7 راح تنقص شويه العلامه، مي تحصل علامه مليحه باسكو خرجت لابيس ابري. لاش تخرج 1318.78 ولي فونكسيون هنا خرجوا بزاف، ما تنقصش علامه بزاف، تقريبا دير علامه كامله. وهذه طريقه التقييم. ان شاء الله تلقاو في فيديو اخرى تاع اون اوتر بياس ولا دو بياس اخرين ان شاء الله. بالتوفيق ان شاء الله.